السلام عليكم خويا حسين. تحياتي خويا اسامه، كي داير؟ بخير، كلشي مزيان؟ مرحبا les fans جداد ديالنا. اليوم معانا واحد السلسلة ديال النقط السابقة وانا نديرو لها toilettage ان شاء الله. ورينا اخويا ال produits باش كتخدم اخويا حسين، الله يحفظك. اول حاجة كنديرو هاد ال produit، عندك هذا الشامبوان ديالو وكاين bain douche موراها ان شاء الله، تنديرو ليه الدواء ديال الهمشه. مزيان اخويا حسين، باش كيتنيطوايا مزيان. فوق الزغبه ديالو، من بعد تنديرو ليه هاد ال produit هذا. ديال اش هاد ال produit اخويا حسين؟ هذا جميع انواع الحشرات، مثل الهمشه اللي تكون فيه، يكون فيه البق، شي حاجة اللي تضرو من الداخل ديالو، هذا مزيان. التهلق. ما التعقيم. مورا تنديرو ليه هاد الرويحه هادي. هادي بارفان هذا ديال كاينه ديال الليمون، كاينه ديال الاناناس، كيوي، انواع الروائح اللي عندنا. ها هو.